السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم اخوكم حمودي ابو. اليوم سوف افتح علبة ال iPad mini. طبعا ال iPad اسود 16 جيجا. نبدأ عملية الفتح. بسم الله. عنف عنف يا اخي عنف. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. iPad mini اسود، اخي صغير، ايد واحدة، راس شاحن، علبة كالعادة، وشاحن USB. طبعا يدخل من الجهتين. علبة عادية محتوياته. نبدأ هذا ال iPad mini. بسم الله. يعني لونه يعني خامة مستخدميها كلش ناسك. طبعا هنا زر تشغيل، هنا صامت وعام، وتعليق الصوت والتنصيب، كاميرا، سماعات وشاحن، وهنا سماعات الخارجية، زر power، اعدادات، continue، اختار العربية. طبعا توني فتحته من الباكيت 75. نختار اذا هيجي. طبعا ناسيها طبعا. يمكن هيك هيك. تالي تنشيطة 3 دقائق، تمكين خدمة الموقع التالي، أداة كايباد تالي، تخطى الخطوة، لا داعي تخطي. نعم. بنود والشروط طبعا لازم توافق عليها. عدم الإرسال تالي، بدأ كاستخدام. يعني طبعا ادخل على الاعدادات حتى اشوف الاصدار مالته. طبعا سيري فعلها، تمكين، وعندنا هون الاصدار طبعا السادس. كان معكم شرح فتح علبة ال iPad mini. ان شاء الله يكون الشرح سهل ومفيد. اتمنى لكم الاستفادة. تحياتي لكم، اخوكم حمودي ابو.